هوب هوب، شنو هالبوشات؟ يلا النوب، بالك بالك. ارمي، عاش ايدك، ارمي ارمي. اشتعلت اشتعلت. بيجوا شوية ابو عباس. ارمي، عاش ايدك. فاضل هذا اشتعل، هذا اللي قلت لك عليه فاضل اشتعل. فاضل ذا قام يشتعل، ذا قام يشتعل. ايه اشتعل، مو قلت لك ارمي فاضل. شو الغضية؟ لا طاوب عينه، لا طاوب عينه، لا طاوب عينه. ايه ايه. عاش ايدك. عاشت ايدك على الكيه، على الكيه. نزل ايدك شوية. ايه والله بطل فاضل، والله بطل فاضل. انا علاء من البصرة، وهذا حكيل من البصرة، علاء من خور الزبير، عبد الخضر اسماعيل، حرقنا سيارات مال داعش. على الكيه فاضل. اليوم نحرقهم ونحرق ابهاتهم. ايه الشعبة راحت، الشعبة. ابطال. بعدك مليتك مليتك شريط مذنب. ما يرضى يطي محمود. ليش ما يطيح؟ ما يرضى يطي. يا بعد محمود. انا عبيت انا وياه. ما يرضى يطي، ما يرضى يطي، يقول عندي بالكيس وانا ارمي فيه. صور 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 فاضل. شنو يا ابو عباس شو تريد؟ اقول لك ما حد يجيب عتاد مذنب، بالعادة ما يحرق. اليوم حتجيبوا لنا عتاد مذنب. ماشي ماشي. عتاد مذنب، عتاد مذنب عقيل. عتاد مذنب ملو الولد. اقول لك عتاد المذنب محمود ما يرضى يعطيه، ترى يسوي يريد ياخذه الي. قلت له طير فاضل، يقول لي عندي بكيس. الموقف جيد ونعنا والديهم، ومثل ما تشوفون قدامكم حرقنا. هاي يجهزون منا داعش، يجهزون داعش بالغاز والوقود وسياراتهم على مود يضربون بالمواطنين والجيش. وان شاء الله الموقف جيد ومسيطرين عليه، وحرقنا كل هاي التاركيات مال الغاز مالاتهم وسياراتهم هاي مثل ما تشوفون هسه قدامكم بعيونكم. بارك الله فيك، بارك الله فيك. خلي يجون، خلي يجون ياخذون جثثهم خايسة. ذولا دولة دواعش، ذولا الدواعش، وينهم الدواعش؟ يقولون طب بغداد، خلي يطبون الانبار هسه يعود يطبون بغداد. ان شاء الله مسيطرين عليهم ان شاء الله. واضح؟ لاني حاليا 4 عجلات مال دواعش، 4 عجلات مال دواعش، كان يحمل اعتداء واسلحه، يريد يجون على هاي المنطقة من هناك تجي النباعي. النباعي يطبون الشارع الكبير ويستهدفون احد السيطرات الجيش العراقي، بس ما يقتلون، بالقران ما يقتلون. ما يقدرون ان شاء الله، وهذا دليل، اكبر دليل هذا تشوفونه بعيونكم. فاضل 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 يا اخي، بعد لحد الان السيارة ما محترقه صديق كذي. ما هو محمود ناظم، ما هو ورا. محمود هو راح ينام.